خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم حتى عجنت عاد فكرت التصوير ديال الفيديو. دابا عندي هنا هذه عجينه ديال القراشل، ها هما يعني راه عجنتهم. درت هنايا جوج معالق ديال الخميره وكاس ديال الحليب وجوج كيسان ديال الماء، واحد قطرة ديال الخل، واحد البيض ديال البيض والصفر خليت للدهن، شوية ديال الجنجلان وحبه حلاوة، شوية ديال الماء زهر، يعني واحد الكاس قل ربع ديال الماء زهر، كاس ديال الزيت وجوج كيسان ديال السنيده، كاس ونص يعني ديال السنيده على حسب الحلاوة. صافي، وواحد قبصه ديال الملحة وخماره جوج حمر ديال الحلوة. صافي، والمهم الا دفيتو الحليب، الا كان الحليب دافي غادي ديروا جوج كيسان ديال الماء باردين، الا كان الماء سخون غادي ديروا كاس ديال الحليب بارد. صافي، وخلطت داكشي مزيان حتى تخلط وعجنته مزيان، يعني كنخلط غير بالطربكه، يعني راه العجينة ها نتوما كتشوفوا راه جات يعني بحال ديال السفنج، يعني راه خفيفة بزاف. كنقطع غير شوية هكا، ها هما هنايا راه قطعتهم بعدا. صافي، كتبقاو تخدموا غير هكا في يديكم حتى كتلوى لكم، يعني على حسب الحجم، يعني الا بغيتو تكبروا يعني تكبروهم، بغيتو تصغروا، المهم على حسابكم نتوما. والعجينه يعني كتجي هكا، يعني راه معجونه مزيان ومجعبه، العجينة كتجي زوينة بزاف. ومن الاحسن يعني تخليوها هكا مرخوفه العجينة باش كتجيكم يعني مجعبين ويعني خفافين من الداخل. صافي، غادي نخليهم هكا دابا نقطع ونخليهم حتى يخمروا بلا ما تبقاو تقرصوا بيديكم، يعني غير كتحطوهم هما العجينة كتسيح راسها لان جارية بزاف، يعني خفيفة في العجنه. وغادي نخليهم هكا حتى يخمروا مزيان يتنفخوا، وغندهنوهم يعني نتلقاو في الدهن والطياب. المهم بعد ما خمروا ليها هما نتوما كتشوفوا يعني راه ضعف الحجم ديالهم. درت هنا واحد البيضة كاملة بالبيض بالصفر ومع داك الصفر اللي بقى لي يعني باش يكفيني، وواحد يعني خنيشه ديال نسكافيه، ولا الا عندكم ديال القرعة تعبروا غير واحد المعلقة صغيرة وديروها هنايا، واحد القطرة ديال الخل يعني باش تحيدكم ديك الزفوريه ديال البيض ديك الريحة. صافي، وكدهنوا غير بشوية لان كتكون العجينة خفيفة بزاف، الا قستوها يعني بهاد الريوس ديال الشتاء راه غادي يعني تفشلكم العجينة. ديروا غير بشوية هكا باش ما تقيسوش العجينة تفشلكم هكا حتى تكملوا. صافي، وكترشوا بشوية ديال الجنجلان. والفران راه شعلته من قبل، يعني ضروري يكون مشعول مزيان سخون باش ملي نحطوا القراشل ديالنا يعني كيطلعوا دغيا. صافي، غادي نستمر هكا حتى نحطهم. دابا راه عندي الفران كيسخن، وان شاء الله ملي يسخن الفران على ما نكمل هادشي كامل وغادي نطلق. القراش ديالنا هما يعني كتنقصوا العافية وكتخليهم حتى كيتنفخوا مزيان. وصافي، هاد اللاطات ها هما راه طيبتهم، هما كيجيو زوينين ومفشفشين فنين. المهم ان شاء الله غادي نتلاقاو في الصحن التقديم. ننصحكم يعني تفرشوا هاد الكارت ديال الزبدة، هو كيساعد يعني ما كيلصقوش وكيتحمروا كيجيو زوينين. ها نتوما تشوفوا هذا غير هذاك ديال الابيض. المهم هذا الكارت يعني غادي تعاودوا تستعملوه مرة اخرى وما كيلصقولكمش، يعني كيجيو زوينين هكا، يعني دغيا كتقيسوا هكا القريشله كتنوض ما كيبقاوش لاصقين. المهم غنحل معكم هذه وتشوفوا يعني ها نتوما كيجيو مفشفشين. ها هي شتي كي كيجيو مجعبين وزوينين بزاف. كنتمنى يعني ينال الفيديو اعجاب ديالكم وبارطاجيو مع العائلة والحباب، وشكرا بزاف على المشاهدة وال partage ديالكم، جزاكم الله خيرا.